السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في فيديو جديد، والنهارده معانا انجل جريندر GA9030. ده صاروخ زاوية 9 بوصة، بقدر استخدمه في تجليخ وصنفرة المعادن والأحجار وقصها بدون مياه. وقدرة الجهاز اللي معانا النهارده 2400 واط. عندنا السرعة بدون حمل بتصل إلى 6600 دورة في الدقيقة، وعندنا قرص عجلة الجلخ 230 مللي 9 بوصة، وعندنا وزن الجهاز 6 كيلو وربع، وسعر الجهاز تقريبا 208 دولار. ومن ضمن المواصفات اللي بتميز بيها الصاروخ اللي معانا النهارده ان في عزل ثنائي من الداخل، وعندنا فتحه لخروج الغبار، وعندنا محدد عزل. ودي من اهم المميزات اللي بتميز بيها الصاروخ اللي معانا النهارده، ودي خاصيه من اهم خصائص الامان للعامل وللجهاز. وهي عبارة عن ترسين موجودين بالداخل بمبدأ عاشق ومعشوق. وطبعا في حالة انحشار قرص القص بتنفصل التروس عن بعضها، وبالتالي الموتور بيعمل بشكل طبيعي، وما بيتحرقش القلب من الداخل، وطبعا ما بيحصلش اي ارتداد في يد العامل، والجهاز بيفضل ثابت. فدي ميزة من اهم المميزات اللي بتميز بيها الصاروخ اللي معانا النهارده. ومن ضمن الملحقات اللي بتيجي مع الجهاز اللي معانا النهارده، عندي مفتاح صواميل حلقي لتغيير طبعا عجلة الجلخ، وعندنا مقبض جانبي زي ما حضراتكم شايفين. خلونا نشغل جهازنا كده مع بعض. ده مفتاح التشغيل، وبقدر اعمل تشغيل مستمر. عندي هنا مفتاح، ومن خلاله بقدر اغير مقبض الصاروخ بزاوية 90 يمينا وزاوية 90 يسارا، طبعا على حسب عدلة ايدك وعلى حسب وضعية الشغل اللي انت بتشتغلها. فتقدر تلف المقبض بدرجة 90، وطبعا نقدر بضغطة كمان تلفه الناحية التانية، فتقدر تظبط على الوضع اللي يريحك، وطبعا على حسب شغلك. خلونا بقى نرجع كده الجهاز على الوضع العادي. زي ما حضراتكم شايفين، الجهاز بتاعنا مغطى بطبقة كبيرة جدا من المطاط لحماية يعني قطعة العمل من الخدوش. عندنا هنا مطاط، وعندنا هنا مطاط. عندي يد مريحة زي ما حضراتكم شايفين، وعليها برضو طبقة كبيرة جدا من المطاط. فعندنا محرك قوي للأعمال الشاقة بقدرة 2400 واط، وعندنا متانة لا مثيل لها مع هيكل قوي مقاوم للغبار، وعندنا مقبض خلفي منخفض الاهتزاز مع قبضة طرية لمزيد من التحكم والراحة، وكمان قابل للتدوير ويمكن وضعه بشكل يناسب كل عمليات القطع. بكده بنكون انتهينا من الفيديو بتاعنا. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش تدعمونا بلايك وشير وسبسكرايب، وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. انتظرونا في فيديو جديد ومعدة جديدة ومعلومة جديدة في الفيديو القادم ان شاء الله. اشوفكم على خير.